كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين ان شاء الله. نوجدوا معكم الشباكيه. والعام في القناة ماشي مشكل، نشاركوها معكم هذا العام. عندنا الطحين ياك 2 كيلو، 2 كيلو 200 غرام ديال الطحين. زيدي عندنا جوج بيضات، عندنا جوج بيضات. عندنا جوج كيسان دجنجلان. عندنا جوج معالق ديال القرفه. اللوز. يعني جوج معالق ثلاثة شحال ما بغيتي. جوج بيضات، نافع، حبه حلاوة، الملحة، المسكه، الزعفران ديال اللون، ملحة شوية ديال الملحة، وعندنا خميره، شوية الخميره والسمن. السمن ها هوايا، ها شوية السمن وشوية ديال شوية منها ماشي كامل، والماء الزهر. عندنا الماء الزهر، اري هنا، اري الماء الزهر. عندنا الماء الزهر وعندنا الزبدة والزيت. الزبدة والزيت سخنا مع بعضياتهم، جوج كيسان كبار ديال الزيت جوج كيسان وقولي عليهم ثلاثة، وتقريبا جاية نص رابعه ديال الزبدة. نخلطو دابا. دابا نخلطو الزبدة مع الدقيق والزيت. بسم الله توكلنا على الله. والخل. الخل عام معلقه. الخل ما يكثروش، كيديرها كيهششها بزاف، كيفرتكها. الخل شي جوج معلقات. جوج حتى ثلاثة، جوج ما يقووش. ولكن اخوتي ديروا الدقيق ديال الحلويات، راه الدقيق الاخر ما كتجيش زوين. الدقيق ديال الحلويات داك اللي كيشرب، هذاك كتجي واقفة وكتجي قاصحة. يلا سير بسم الله، كبوا كلشي في خطره ياك. خصنا نغربلو شوية داك النافع وهذا، حيت كيكون باقي فيه، كيكون باقي فيه سميتو. هي كتغربل فيه النافع والجنجان. تيقطع لا بقى يقطع لنا العجينة، لا بقى صاين تيقطع العجينة. تنبقاو معكم بحال هكا تنغربلو نقادو ونرجعو معاكم. كنخلطو دابا، غنزيدو هنا اللي كتخلط المواد حتى كينسجموا مع بعضياتها. نحبكم كتخلطوا وتشوفوا لا خص ما الزهر لا خص الماء، تزيدوا شوية. خلطوا على هاد الطريقة. المهم كتجمعوها تبسوها مع بعضياتها ومن بعد نرجع معكم. ها اخوتي تتولي بحال هكا، تخلطوها هكا حتى تولي بحال هكا. شتي هاي، شتي راه شوية صفرا عا مع التليفون كتبان بيضاء، تتولي مرمله. شتي هكا تترمل. ومن بعد دابا غنديرو نزيدو الخميره ان شاء الله. ها هي الخميره ان شاء الله، ونديرو البيض، نديرو كاس الزهر، كاس الماء الزهر، نديرو البيض، نديرو البيض. درتي على الصفر، كاين اللي كيدير الصفر. نديرو قليل البيض، زيد البيض فيبقى لاش. ديري جوج بيضات، جوج بيضات كاملين، وخا غيصطعونا ان شاء الله، حيت كيكشكش هذاك الاخر كيكشكش ماشي مشكل. نخلطو ان شاء الله. نزيدو الماء دابا على هذا الشكل هذا، ونخلطو هكا، نخلطو حتى كتجمع. ما دار حساب ديال الماء، ماشي عا كتكبو هكاك، ضروري كيعرف قياسه. كله كيعرف قياسه. ونخلطوها ان شاء الله. هانتوما معنا، هانتوما خوتي 2 كيلو وربع ديال الدقيق. شتي ها هو غادا غنقطعوهم ونديرهم في البلاستيك. راه صفر غير مع الضو التليفون، هي دلكاتها وقاداتها، دلكناها دلكناها دلكاتها بحال بحال. وغادي نقطعوهم، فهمتي، نقطعوهم ونديروها في البلاستيكات وان شاء الله نخدموها. نديرو البلاستيك. هكا تنورقو نديرو البلاستيك باش يرتاحوا شوية نشبكو. جيبي هنا الوسط، جوج على جوج هكا على هاد الطريقة هكا، تحلها بحال هكا وكتقبطو هادي، كتبرك على هاديك وديك كتقبطها هكا على هاد الشكل، وها هي شتي تبارك الله كي كتجي غزال هكا بحال هكا، ولا جاو هادوك الطبال كتقطعيهم. شتي غزاله تبارك الله. نعاودو معكم ان شاء الله الثاني. هكا ساهله ساهله ماهله بحال هكا كتقطعي كديري هكا. هذا كنديرو صبعنا هنا، كنديرو بحال هكا، كتقرصها مزيان صافي. ها شتي كنحلوها، كتحلوها بحال كديرها بحال هكا، كتبغى كبيرة صغيرة شتي. ونبقاو كتنكملو ان شاء الله. ها خوتي كنقليو فيها صافي. ها خوتي الشباكيه هي وجدات بعد ما قليناها استفناها، ها هي حطينا هنايا درنا لها الجنجلان، ها هي السطوله، ها هي شتي ما شاء الله جات غزاله كتحمق. صافي ها هي وجدات ان شاء الله صافي.